المؤثرين أو الانفلونسرز كلمة انتشرت بزيادة في السنوات الأخيرة. الكل يبغى يكون مؤثر، وصراحة أنا واحد من الكل. بس هل المجتمع بيعرف المعنى الحقيقي لكلمة مؤثر؟ أو أنواع المؤثرين؟ وليه مهمين؟ وكيف ممكن يكون الواحد مؤثر؟ حياكم الله بحلقة جديدة من حياتنا. أنا مصطفى الحافي، وخلينا ما نضيع وقت ونبدأ حلقتنا. المؤثر باختصار هو كل من له أسلوب بيجذب وبيأثر في الناس، سواء كان داخليا من خلال التأثير على القرارات أو خارجيا من خلال التواصل وتقديم المشورة. والمؤثرين موجودين من يوم ما خلق الله الدنيا، كل الأنبياء عليهم السلام مؤثرين. المؤثرين ممكن يكونوا إيجابيين، بيمثلوا لناس كثير المثل الأعلى أو المثل اللي يبغوا يصيروا مثله، وممكن كمان يكونوا من اللي أثروا بشكل سلبي في المجتمعات. وهنا بنلاقي أسماء مجرمين الحروب وبعض السياسيين اللي وصل صيتهم بسبب جرائمهم. كل سنة بعض المنظمات والهيئات العالمية والمجلات بتصدر إحصائيات عن أكثر الشخصيات تأثيرا في العالم بشكل عام، والتقسيمات حسب التأثير بتعتمد على نوع التأثير والانتشار ومجال التأثير، واللي بيختلف باختلاف المؤثر. مجلة التايمز الأمريكية مثلا بتنشر كل سنة أكثر من 100 شخص مؤثرة في العالم. فمثلا في عام 2017 نشرت المجلة أسماء أكثر الشخصيات تأثيرا في العالم واللي اختلفت فيها مجالات المؤثرين. فمنلاقي رواد الأعمال والفنانين والقادة السياسيين والرموز الاجتماعية والرياضية والصحية. مجلة فوربس كمان من المجلات المشهورة اللي بتنشر كل سنة أسماء الشخصيات العشرة العالمية الأكثر تأثيرا. مهمة صعبة صراحة. في عام 2017 نشرت مجلة الأريبيان بزنس تصنيفات الشخصيات العربية الأكثر تأثيرا، وذكرت أن التقسيم موضوعي، وبالتالي الاختيار وقع على أكثر الشخصيات التي لا جدال في تأثيرها، واللي جاء فيها أسماء صعب الواحد صراحة يحصرها في الحلقة. فهحط اللينك الخاص في المجلة في صندوق الوصف إذا حبيت تطلعوا عليها، بالإضافة لللينك الخاص بالشخصيات العربية الأكثر تأثيرا لأعمارهم أقل من 40 سنة. نجي الآن لنقطة كيف ممكن الواحد يكون مؤثر. بس قبل ما نتكلم عن النقطة هذه، خلينا نسأل إيش الهدف من إننا نبغى نكون مؤثرين؟ الناس ممكن تخلط بين فكرة إنه يكون مؤثر وبين فكرة إنه يكون مشهور. فالأب الجيد والأم والمدرس والوزير والشيخ والعالم كلهم مؤثرين، بس ممكن ما يكونوا مشهورين. موظف المبيعات والتسويق كمان بيعتبروا مؤثرين، هم اللي بيخلوا الناس تشتري الأشياء اللي بيبيعوها. وهنا بنيجي للنقطة الأولى، والقدرة على بيع منتجك إيش ما كان نوعه، سواء كان كلام تحفيزي أو فكرة أو حتى منتج. من الأساسيات في التأثير أنك تكون صادق وتتكلم من القلب. دائما خلي ذهنك صافي وصريح، واسأل عن كل شيء حتى تقدر تفهم الشخص أو الأشخاص اللي قدامك. ونصيحة مهمة للجميع، تحكموا بلغة الجسد لأنها مفتاح للوصول. فلغة الجسد السلبية بتعطي انطباع سيء وممكن تقفل الناس من جهة المتحدث. وأخيرا وليس آخرا، خلوا دائما عندكم مجال مفتوح للحوار وتبادل الآراء، لأن اختلاف الآراء ما بيعني المعارضة، بيعني أنه كل واحد بيشوف الموضوع من وجهة نظره هو. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ما أطلت عليكم. هحط نتائج الإحصاءات اللي سويتها على الانستغرام في آخر الفيديو، وروابط المواقع اللي أخذت منها بعض المعلومات في صندوق الوصف. وطبعا لا تنسوا تسووا لايك وسبسكرايب في القناة حتى يجيكم كل جديد، وتشاركوا الفيديو مع أصحابكم. نراكم على خير. صغيرة جدا، كم واحد من المتابعين او اللي بيشوفوا الفيديو بيعرف ايش المعنى الحقيقي لكلمة انفلونسر؟ وهل فعليا اصبحنا كلنا انفلونسرز؟ خلونا نشوف كم واحد بيعرف الرأي ورجع نصوت. السؤال الثاني، هل اصبحنا كلنا عندنا هوس في الشهرة او الفلوس اللي بتيجي من وراء الشهرة؟ اعطوني كمان رأيكم.